السلام عليكم خويتي حبيبتي البنات زوينات، اش اخباركم البنات؟ بخير هاني صحيحه. المهم اول حاجة نقول لكم عيدكم مبارك سعيد، تعيدوا تعاودوا ان شاء الله بالصحة والسلامة. نتوما وحبابكم ووليداتكم وعائلتكم. الله يدوم علينا اعياد يا ربي، والله يدوم علينا افراح يا سيدي ربي. واخا ما كاينش الحولي، المهم بعدا راه كاين العيد. ايوا الحمد لله. كيف دايرين؟ بخير هانين صحيحه الحمد لله. شكرا البنات بزاف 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 تاع البنات اللي سولتو فيا، وبزاف تاع البنات اللي خليتو لي دخلتوا عندي الخاص سولتو فيا، الله يكبر بكم. شكرا والله بزاف. شوفوا البنات، توحد ما كيغيب غير هكاك، فهمتي؟ ولا بدا بعد المرض بنادم كيغيب بحال هكا كيعيا كيبغي يرتاح وداكشي. والحمد لله دز واحد الظروف اللي شوية صعيبة، صعيبة بزاف الحمد لله. شوفي ماشي ديال راسي انايا الحمد لله، ماشي في صحيحتي، ماشي في صحيحه وليداتي، اللهم لك الحمد. فواحد الظروف ديال عائلتي، دزنا منها صعيبة بزاف بزاف الحمد لله. ايوا صافي هادشي اللي خلاني غبرت يعني الوقت، وما عنديش الوقت نهائيا باش غنهز التليفون وغنبرك نصور، ولا الخاطر باش غنبرك نضحك ولا غنبرك، ما عنديش. انا واحد الانسان اللي كنكون مهمومه، كنبغي التيقار وما كنقدش نضحك هذيك الضحكة الصفراء، ما عنديش معاها، يا نضحك بقلبي يا ما نضحكش نهائيا. هادشي علاش الزين، غبت عليكم باش ما نعطيكمش الطاقة السلبية، باش بنادم ما شوفي كل انسان بارك عليه المشاكل اللي عنده، حتى واحد ما ناقصو المشاكل، كلشي عنده المشاكل، وبنادم ما يزيدوش هم على هم، واللي ما عندوش مشاكل ما ناقصوش المشاكل، ما عنده ما يدير بها نهائيا. ايوا هادشي اللي كاين اخويتي حبيبتي. شكرا بزاف على كلامكم الطيب، والله الا شكرا. الحكم قلت لك ما كنت مشغولة بزاف، كثرت شوف راني ما صايبت حلوة ما حتى حاجة، راني خدت غير 1 كيلو ديال الحلوة مخلط صافي اخوتي حبيبتي. وضروري انا عندي الحلوة خاصني دوازاتاي كل شي حلوة ناشفة. انا بالي الصابليات كلهم فيهم الشكلاط، فيهم الشكلاط قلت بزاف، وخدت هذيك الحليوه اللي فنده في سكر glacé، وخدت وحده فنده في كاوكاو ما حطيتهاش باش ندوزو بها بحال هكا. انا راه عدويا ونوني داك الحلوة اللي فيها الشكلاط ودوزي بها اتي ولا دوزي بها قهوة، راه ما عنديش معاها نهائيا. ايوا صافي اختي، خدت 1 كيلو بحال هكا هي مخلط. انا الصباح بكري درت واحد الطريح ديال الملوي، درت واحد الطريح ديال البغرير، داك البغرير ديالي لانه بغا يبان لك صفر، درت فيه شوية الخرقوم باش يجي صفيفر شوية كما كنشوفوه في الزنقة. صافي صايبت واحد الكيكه. ايوا هادشي اللي كاين اخوتي حبيبتي. ايوا هادشي اللي كنقول لكم، عيدكم مبارك سعيد. شكرا بزاف على كلامكم الطيب. انا رجعت ان شاء الله، ما تنسونيش غير دوك القناة ديالي راه طاحت ديال بصح، غاد كاع البنات اللي كانوا داخلين عندي ما غنبقاش نطلع عليهم دابا. كنقول لكم غير ما تنسونيش من القلوبه ومن الكومونتيرات الزوينين البنات، ومن حركة explore باش نعاود نطلع البنات الزوينات بحالكم. وشكرا بزاف على كلامكم الطيب وعلى التسوال اللي سولتو فيه. ايوا زيدي خويتي حبيبتي، غنصايب معكم الغديوه ديالي ديال هذا النهار العيد اخويتي. اللي صراحة داز واحد النهار اللي سبحان الله سبحان الله، هو بدل واحد شوية صراحة الاجواء ما كايناش ديال العيد. باش نقول لكم الواقع اللي كاين، كنا غنكونوا كنحسين بهذا الاحساس هذا، الحمد لله ما كاينش. سبحان الله كل عيد كتكون بلاصتو، العيد رمضان في بلاصتو والعيد كبير بلاصتو، سبحان الله على حسب كيختلف بالاحساس. هادشي اللي كاين اخوتي حبيبتي. ايوا غدايا نهار العيد ان شاء الله غندير واحد الفريريج فاعل مضخم من داكشي اخواتي بارع دايزو الكلام اخواتي حبيبتي، هو اللي غنديرو الغدا ديالنا ان شاء الله. ايوا اش غنقول لكم، سو العطريه كما العادة، العطريه كما العادة. مشى انا كنشارك معكم وصافي، ما تبارك الله راه كلشي يعرف يطيب. صافي هادشي اللي كاين. غندير غير هاد الفريريج صافي، ما غندير لا فريت لا حتى حاجة ما غنديرها. ما نكذبش لكم vraiment البنات، انا عيانه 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 ومسخسخه ومدقدقه وكلشي مجموع فيا صراحة، ما عنديش جهد. والله الا هاد الغدا اللي كنطيب فيه غير بالسيف عليا وصافي. ايوا هادشي اللي كاين، حتى الخلق داك الاجواء الزوينة ديال العيد. ايوا صافي. صراحة المهم هنايا في العمارة ديالنا خويتي ما شميت حتى شي ريحه الشوا، مش حاجة اللي شميتها واللي دخلت ليا للدماغ ديالي مزيان هي ريحه اللحم كيطيب، ريحه اللحم كيطيب مرقه. اما الريحة ديال الشوا ما شميتش اخويتي. والله يسهل على كل واحد والله يهدي كل واحد وصافي. المهم من هاد السيمانة هادي تبرعت اختي، شبعت وقنعت. شوف انا اختي غير عند موالين الجزاره. عرفتي فين ما ندور كيبان لي الجزار عليه الكج، فين ما ندور كيبان لي الجزار عليه الكج. شحال تاع البشر مقجقج على الجزار، شحال تاع البشر الغرق. ايوا الله يستر وصافي، الله يلطف بينا. هو النهار مشى باش ما كان بنادم غير كيبقى غير التقليد، وكيبقى غير العيب، وكيبقى غير اخوتي غير الحاجة الخايبة اللي كتبقى في الدماغ ديالك. وما حنا هاد العيد راه شو هاد العيد كل ما كانش السنة اصلا ما غنعيدو كاع حنا اللحم. شوفي خوتي، واحد الجملة كيقولوها الناس بزاف وانا ما متفقاش معاهم، كيقول لك اللحم طالع ليا هنا فوق راسي. هذه انا ما كنتفقش معاهم. اللحم خوتي ما طالعش ليا هنا فوق راسي، بالعكس اللحم ولا ما كناكلوش حنا يوميا ولا ديما، كناكلوه مر مر وقت ما كنتشهاو وكنشوفو وكنبغوه كناخذوه، ولكن ماشي ديما. فينك وفينك حتى الخاطر حتى كتبقى تشهى حتى كتوصل حتى نوصلوا الاخر ديالنا، يعني صافي خاصنا ضروري ناخذو. حتى كنولوا يا اختي صافي كتشوفي كتحسي براسك شداتك الدوخه. تما كنتوحشوا اللحم كنبغوا ناكلو. باش نقولك طالع لي فوق راسي، ما طالعش فوق راسي، ولكن كتبقى القناعه، كتبقى القناعه، وكتبقى خوتي شنو كتبقى، وكتبقى بنادم يطبق الدين ديالو، يطبق السنة ديالو، وكلشي كما قلت لكم كلشي على القناعه. كاينه القناعه، كاين كلشي الحمد لله. واخا ما كتاكليش ديما، واخا كتاكلي مرة فين وفين، كتبقى القناعه. ماشي خاصني نقول لك كناكلو يوم ديما كناكلو، ماني علاش غندير بحال هكا، لا كناكلوش اخوتي ديما، كناكلو مرة وفين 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 اخوتي حتى كتوصل لينا العظم عاد كناكلو. ولكن كتبقى القناعة هي كلشي الحمد لله. ربي عطينا واحد القناعه، عطينا واحد الحمد لله، اللهم لك الحمد. يعني اللحم راه للدوام، الله يعطينا غير الصحة يا ربي والجهد وصافي باش ناكلو اخوتي ويفوت العيد ان شاء الله. بنادم اللي بغى يشري الحيمات يشويهم شوية، واللي بغى يخرج على برا يشوي وياكل، يشوي وياكل بالصحة والراحه. الا داك النهار لا، يبقى طبيعي كما هوايا. ايوا هادشي اللي كاين اخوتي حبيبتي. صافي طيبت هنا الفريريج ديالي، دهنته بالزبيده مع شوية مطيش ديال الحك، دخلته يتحمر في الفران، و la sauce خليته تعقد. انا صراحة انايا ما كنطيب الدجاج، نتوما عارفين الدجاج محمر كيكون ناشف واحد شويه، انا عزيز عليا نخلي la sauce، ضروري نخلي la sauce فين نغمسو هذاك الدجاج اختي، فين نغمسو ما ناكلوش ناشف يوحل لينا. كنكثر انايا المريقه بزاف، ولكن جات واحد المريقه magnifique، جات غزاله بنينه ما نقولش لك اخوتي، ومع داك الخبيز اللي كتشاركت معاكم. ايوا صافي هذه هي غديوتنا. وجبت هنا قطعت كما شفتوا شوية دلاع مع شوية بطيخات، صافي هذا هو غديوتنا. الله يجعل البركة الحمد لله. ها هو النهار سالا، ها هو اختي سالا، شنو بقى خوتي؟ بقى العيب هو اللي بقى. ايوا الحمد لله. يلا خوتي بصحة وراحة غداكم.